رأى. الله أكبر. الله أكبر. وفديناه بذبح عظيم وتركنا ولا فينا شقيا ولا محروما ولا مطرودا. وآخر دعوانا كل عام وأنتم بخير والشعب العراقي بخير والشعب الموصلي، يا رب الله يديم الأمن والأمان على الشعب العراقي والشعب الموصلي. ونحب من خلالكم أن ندعو لأهلنا في غزة، اللهم يفك كربهم إن شاء الله، لأن إحنا أكثر ناس ضقنا اللي ضاقونه من قصف ودمار وحرب وشهداء من خلال معارك التحرير واللي ضقناهم من خلال داعش. فيا رب ندعي إن شاء الله أنه يفك كرب أهل غزة ويحقن دماءهم. نهنئ العالم الاسلامي بعيد الاضحى المبارك، جعل الله خير على الامه الاسلاميه. احنا طبعا هذا العيد كنا يعني على مود الجهل طالعين، بس اكو غصه بالقلوب، يعني الله شاهد على مود غزه وده يصير بيها. يعني ان شاء الله العيد الجاي ان شاء الله نحتفل كلنا سوا ويفرج هذا الغمه عن امه محمد. كاميرا موجوده هنا، اسعار يعني اليوم هالكلام مختلف، ما تفرق الجبر وكاله ولا المفروض يرتب شلونك عينك؟ شلونك زين؟ صاحبك شلون مستريح؟ اللي يريد يشتري الأضحية ما يقدر يشتري. ليش السبب؟ الأسعار غالية كلش، سعر الخروف 800 إلى مليون إلى 600 إلى 700، المهم أسعارها كلش مرتفعة، فالناس الفقراء ما عندها. السبب والمسؤولية اللي تحملها الدولة طبعا، شيء أكيد. الفقير ما يقدر يشتري، الأضحية غالية، أغلب الناس تجي، أنا من خلال اليوم متابعتي الناس تجي تطوب تتابع تشوف، بس مجرد تشوف الأسعار وتطلع. لا